السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم كالعادة للإجابة عن أسئلة الإخوة والأخوات المتتبعين الأوفياء للقناة. وبالنسبة للإخوة الذين لم أدرج أسئلتهم في برنامج اليوم، أعدكم إن شاء الله بأنني سوف أدرج أسئلتكم في البرنامج المقبل، متمنيا للجميع التوفيق والنجاح والسداد في حياتكم. وقبل البدء في البرنامج، لا بأس أن أشكركم جزيل الشكر على وفائكم وصدقكم واحترامكم وعلى تفاعلكم معي ومع القناة، متمنيا أن أكون دائما عند حسن ظنكم جميعا، وبالتوفيق للجميع. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. أبدأ بالسؤال الأول من طرف مصطفى حسيكو، هو من المتابعين الأوفياء للقناة. يقول في سؤاله: ابن جلال، من خلال تجربتكم وبحثكم، ما هو تاريخ التقديم الذي وصلت إليه لم الشمل فئة F2؟ إذا هنا سوف نجيب الأخ مصطفى على سؤاله. مصطفى هو مقيم بالولايات المتحدة الأمريكية، مقدم للأبناء على لم الشمل. وإن شاء الله خير مصطفى، سأجيبك على الجواب المطروح من طرفك. إذا كان قصدك عن ما هو التاريخ الذي وصلت إليه نشرة لم شمل الأبناء، سواء الذين أعمارهم 21 سنة وما فوق فئة F2B، فهنا وصلت إلى 22 نوفمبر 2017، أي تاريخ الأولوية. هذا للتأكيد، لأن هناك فئة 2، أي الأعمار هي أقل، ووصل تاريخ الأولوية إلى 1 يناير 2025. هؤلاء أكيد لازم أن ينظروا إلى تاريخ تقديم طلباتهم، هل هو جاء يعني يطابق التاريخ، أو أنه يسبق تاريخ الأولوية والمحدد في النشرة في 1 يناير 2025. هنا نؤكد على الأبناء الذين أعمارهم تقل على 21 سنة، الغير المتزوجين. أما بالنسبة الفئة التي أنت تسأل عليها، فئة F2B للأبناء الذين أعمارهم من 21 سنة وما فوق، فالتاريخ الذي هو حاليا محسوب على تاريخ الأولوية هو 22 نوفمبر 2017. وفي حالة أنه لديك تساؤل آخر بشكل آخر أخي مصطفى، ممكن أننا سوف نجيبك، ليس هناك من مشكل. ولا بأس أن تذكرني بتاريخ تقديم طلبك للابن، التاريخ بالضبط، وإن شاء الله سنتابع معكم مسار ملفكم إلى أن تصلوا إلى بر الأمان. وتشكر دوما أخي مصطفى على التعليق المحترم من طرفك. انتقل الأخ سيمو، يقول: شكرا لك أخي جلال، العفو ومرحبا بك دوما في القناة. انتقل الأخ ياسر، يقول: شكرا بزاف أخي جلال، العفو ومرحبا بك دوما في القناة. انتقل للأخت سارة فلوغ، تقول: إذن بالنسبة للقرعة الأمريكية لسنة 2027 ممكن أنها ستبدأ في شهر 10. الأخت سارة فلوغ، لتصحيح يعني المفاهيم، بالنسبة للقرعة العشوائية الأمريكية لسنة 2027 لا يعلم أيها شخص عن متى ممكن التقديم عليها. سابقا أكيد القانون الذي كان يعمل عليه للتقديم على القرعة الأمريكية والمحدد بشهر أكتوبر كل سنة أكيد قد تغير، ولكن لا نعلم عن متى ممكن أنه وزارة الخارجية الأمريكية ستعلن عن التاريخ بالضبط. هذا أكيد سوف نتوصل به مستقبلا، وعندما سنتوصل بالتاريخ المحدد من مصدر موثوق تابع لوزارة الخارجية الأمريكية سوف أوافيكم به أول بأول. إذن الأخت سارة، تاريخ التقديم على القرعة الأمريكية سنة 2027 لا يعرف لحد الآن، وهذا للتأكيد، لأنه أكيد قد تأخر التقديم على القرعة العشوائية الأمريكية لسنة 2027، وهذا لم يسبق له سابقة يعني من قبل. هذا للتأكيد، متمنيا لك التوفيق ومرحبا بك. أنتقل للأخ عمر أيت الخدي، هو من المتابعين الأوفياء للقناة. يقول: شكرا جزيلا
أخي جلال، ورأيي أن القرعة العشوائية الأمريكية ما دام ترامب في الحكم لن ترى النور. إذن أخي أيت الخدي، بالنسبة للتساؤل المطروح من طرفك، وسأعتبره تعليق محترم، ولكن ضع في الحسبان دائما نستبشر خيرا في القادم. رغم أن القرعة العشوائية الأمريكية متوقفة حاليا، فهذا لا يعني أنها متوقفة يعني نهائيا، بل هي متوقفة مؤقتا ريثما ينظر في بعض القوانين إلى غير ذلك، وإن شاء الله ممكن أنها تعود إلى مسارها الطبيعي. ليست القرعة الأمريكية هي الوحيدة التي إجراءاتها متوقفة، أكيد هناك تأشيرات للهجرة إلى الولايات المتحدة معلقة إلى إشعار آخر لا تمنح، رغم أن أصحابها أكيد يجتازون إجراءات المقابلة، ولكن لا تمنح لهم تأشيرات الدخول إلى الولايات المتحدة، ونتأكد على تأشيرات الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن نستبشر خيرا في القادم، وإن شاء الله ما بعد الصبر يأتي الفرج، وإن شاء الله النور قادم ما دام أن هناك هجرة وقانون أكيد يشتغل عليه من طرف وزارة الخارجية الأمريكية وشؤون الهجرة. إن شاء الله نستبشر خيرا في القادم، وممكن أن القرعة الأمريكية تعود لمسارها الطبيعي، وهذا وارد لأنه أكدنا مرارا وتكرارا عبر القناة بأنه القرعة الأمريكية متوقفة فقط مؤقتا، ليست نهائيا. هذا للتأكيد عمر أيت الخدي، وتشكر على التعليق المحترم من طرفك. أنتقل للأخ عبد الرحيم معزوزي، يقول السلام أخي. وعليكم السلام. في هذه السنة أي 2026 ضيعونا وعذبونا. إذا الأخ هو يقصد عن القرعة العشوائية الأمريكية لسنة 2026. إذا أخي، في حالة أنك فائز بالديفي 26، هنا نؤكد الانتظار هو سيد الموقف في هذه الحالة، وإن شاء الله نستبشر خيرا في القادم من الأيام والأسابيع والأشهر القادمة. إذا ديفي 26 نعم هي متوقفة، ولا نعلم عن متى سوف تعود إجراءات القرعة الأمريكية إلى مسارها الطبيعي، ورغم هذا نستبشر خيرا أخي الكريم، ونحن معكم قلبا وقالبا إلى أن تصلوا إلى بر الأمان، متمنيا لك التوفيق ومرحبا بك أخي الكريم. ننتقل للأخت لمياء، تقول سي جلال، هل عندكم الشتاء في أمريكا؟ اسمح لي، سألتك حيث بأنني شفت في الفيديو بأن هناك شتاء وثلج. الأخت لمياء، بالنسبة للفيديو هو قمت بتصويره يعني في فصل الشتاء، وهذا لا يعني بأنه الوقت الذي أنا أجيبكم على الأسئلة في الفيديو هو شتاء، بل نحن حاليا في الصيف بالولايات المتحدة الأمريكية. هناك بعض الولايات نجد فيها يعني بعض الأمطار، وولايات أخرى قد نجد بأن الحرارة بها يعني ساخنة إلى غير ذلك. فالولايات الخمسين بالولايات المتحدة تختلف ولاية عن ولاية فيما يتعلق بالمناخ، هذا للتأكيد. وبالنسبة للوقت الحالي الذي نحن فيه، فهو صيف في جل الولايات الخمسين بالولايات المتحدة الأمريكية، وهذا للتأكيد، وتشكري على التعليق المحترم من طرفك. ننتقل إلى تعليق من طرف الحمد لله، يقول أو تقول شكرا. وبالنسبة للأخ أو الأخت، هم يشكروا على الفيديو الذي قدمته كشورتس والمتعلق بفئة F4 لم شمل إخوة هي الولايات المتحدة الأمريكية. متمني لكم التوفيق ومرحبا بك، وتشكروا على التعليق المحترم. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف أخت، تقول عندي سؤال لو سمحت. أخويا مع الجرين كارد وأخو مراته معه الجنسية، هل لديهم شيء يفيدوننا به يعملون لكي أسافر أنا وزوجتي وأولادي؟ وشكرا لحضرتك. العفو. إذا بالنسبة للتساؤل المطروح من طرفك، أنتم كما تفضلتم لديكم أخ مقيم بالولايات المتحدة، يعني مقيم لديه الجرين كارد، وأخ زوجة أخيكم الذي لديه الجرين كارد متحصل على الجنسية الأمريكية. إذا التساؤل المطروح من طرفكم، هل ممكن له
أن يقوم يعني بالتقديم لكم على علم الشمل أنت وزوجتك وأولادك إلى الولايات المتحدة، نؤكد فقط لديه الصلاحية أن يقدم لأخته ليس إلا، هذا للتأكيد. وإذا أردتم أن يقدم لكم أنتم كطارحون للسؤال، لازم أن يتحصل أخوكم الذي لديه الجرين كارد على الجنسية الأمريكية مستقبلا، ثم يقدم لكم على فئة F4 لم شمل الإخوة، لأن قانون الهجرة الأمريكي فقط يخول للشخص الذي معه الجنسية الأمريكية أن يقوم بالتقديم لأخته أو أخيه. وهنا نؤكد بأن أخته هي زوجة أخيك الذي لديه الجرين كارد وهو حاليا مقيم بالولايات المتحدة الأمريكية، ليس إلا. إذن أنتم بعيدون كل البعد عن إجراءات القانونية للتقديم لكم على لم الشمل. متى ممكن لكم ذلك؟ عندما يتحصل أخوكم على الجنسية الأمريكية. أما بالنسبة للأخ زوجة أخيكم، هذا فقط ممكن أن يقدم لأخته فقط ليس إلا، وهذا للتأكيد. متمنيا لكم التوفيق. ننتقل للأخ عبد السلام، يقول: أستاذ جلال، السلام عليك، كيف الحال؟ والحمد لله. أنا مهاجر مقيم بأمريكا منذ 3 سنوات بولاية نورث كارولاينا. تقريبا لدي كما أكد 3 أعوام. أريد التقديم على طلب الجنسية، هل ممكن لي ذلك؟ وشكرا. أخي عبد السلام، في حالة أنك دخلت عن طريق لم شمل من طرف الزوجة مثلا لديها الجنسية الأمريكية، فممكن لكم التقديم على الحصول على الجنسية الأمريكية. أما في حالة دخلت عن طريق القرى الأمريكية أو عن طريق هجرة بشكل آخر، أي عن طريق هجرة بشكل آخر، فهنا ضروري أن تنتظر 2 ثم ما بعد تتم 5 سنوات، لأنك قلت بأنه لديك 3 سنوات، نزيد عليها 2 وما بعد هذه 2 ممكن لك أن تقوم بطلب الحصول على الجنسية الأمريكية، وقانون الهجرة الأمريكي يخول لك هذا. إذن وضحت لك وأكدت، في حالة أنك دخلت عن طريق زواج مثلا من طرف أمريكية أو مثلا زوجة حاصلة على الجنسية الأمريكية، فيخول لك قانون الهجرة الأمريكي أن تقوم بالتقديم على طلب الحصول على الجنسية الأمريكية ما بعد 3 سنوات عند دخولك إلى أمريكا. أما في حالة أنك دخلت بطرق أخرى للهجرة القانونية، فهنا نؤكد لازم أن تنتظر 5 سنوات بالضبط. أنت حاليا لديك 3 سنوات كإقامة بأمريكا، لازم أن تنتظر 2 ما بعد 3 سنوات ممكن لك تقديم على طلب الجنسية الأمريكية. متمنيا لك التوفيق ومرحبا بك. ننتقل للأخ عصام، يقول: تحية لأخي جلال وتحية خالصة لك. ماذا عن لم شمل العائلي؟ هل هناك قانون جديد يتعلق بتقليص المدة التي تعنى بفئة F4؟ أخي الكريم، ليس هناك من مستجدات جديدة تتعلق بقانون تقليص المدة التي تعنى بفئة F4 لم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. بالنسبة للمدة المحددة لا زالت هي، ليس هناك من تغيير وليس هناك من جديد أخي الكريم. إذن أجبناك أخي عصام عن سؤالك، متمنيا لك التوفيق ومرحبا بك. أنتقل للأخت وردة، تقول: السلام عليك أستاذ جلال. وعليكم السلام. سؤالي: هل جميع الولايات الأمريكية العيش بها يحقق المستقبل والأهداف؟ وشكرا. إذن الولايات المتحدة الأمريكية جميع الولايات بها قد نحقق فيها المبتغى والمراد والمستقبل، ولكن ضروري نؤكد على نقطة مهمة. أكيد هناك اختلاف ما بين ولاية وولاية. ممكن تحقيق الأهداف والمستقبل، وهذا عائد للكفاءة وكذلك المجال الذي يتخصص فيه الشخص المهاجر بالولايات المتحدة الأمريكية. أكيد الأرزاق تختلف من شخص لآخر، وكذلك الولايات ال50
الأرزاق تختلف بها من ولاية إلى ولاية أخرى، ونؤكد ممكن تحقيق الأهداف في جل الولايات ال50 بالولايات المتحدة، فقط هناك بعض الاختلافات التي سوف نجدها في المعيشة والأسعار إلى غير ذلك. وإذا أراد المهاجر أن يحقق مبتغاه ومراده فممكن له ذلك إن أراد. أما بالنسبة للمهاجر الغير السوي، المهاجر الذي هو أصلا غير ناجح في حياته، فرغم أنه سوف يهاجر إلى أمريكا ممكن له أن لا يحقق الأهداف وحلمه بالولايات المتحدة، ورغم أننا سوف نضعه مثلا بولاية كاليفورنيا أو ولاية نيويورك أو ولاية إلينوي إلى غير ذلك من الولايات، فالمهاجر هو الذي ممكن أن يضع نفسه في الولاية إذا أراد أن يحقق مستقبله، أكيد بمسار ثابت منظم، كذلك برغبة في الشيء للوصول إلى المستقبل. إذن جل الولايات ال50 ممكن أننا نحقق أهدافنا بها، لأن فرص العمل بالولايات المتحدة الأمريكية هي مواتية، فقط لازم أن نجد المهاجر هو أصلا مهاجر طموح ناجح في حياته إذا أراد أن يصل إلى مستقبل وأهداف ونجاح وتحقيق حلم أمريكي. ننتقل إلى سؤال آخر من طرف المعطي السواري، يقول: أخي جلال، أنا من المتابعين لك، أتابعك منذ سنوات، مرحبا بك، وأسأل عن ملفي، هو مقدم في أمريكا فئة F4 ولا زلت أنتظر. هل هناك جديد؟ تحياتي لك أخي كثيرا جلال. العفو أخي ومرحبا بك. إذن لازم أن توضح لنا تاريخ التقديم، الولاية التي تم فيها التقديم، وهل كلفتم محامي للسهر على ملفكم والمتعلق بفئة F4 لم شمل الإخوة بالولايات المتحدة الأمريكية. إذا عندما سوف توضح لي التاريخ الذي قدمتم فيه، أكيد سوف أجيبك بسؤال واضح إن شاء الله عبر القناة، متمنيا لك التوفيق. أنتقل إلى الأخت مروة، تقول: أستاذنا الفاضل جلال، هل فيزا زواج تختلف عن فيزا خطوبة بأمريكا؟ أريد منك الإجابة بسرعة لأني حائرة في اختيار المناسبة للتقديم عليها. جزاك الله خيرا على كل ما تقدمه للمتابعين. عفو الأخت مروة. إذن أكيد بالنسبة للتساؤل المطروح من طرفك هو سؤال محترم، وأدعوك للعودة إلى برامج عبر القناة وضحنا فيها نقاط مهمة عن الفرق ما بين فيزا زواج بالولايات المتحدة الأمريكية وفيزا خطوبة بالولايات المتحدة الأمريكية. أكيد هناك فرق ما بين التأشيرتين، هذا للتأكيد. بالنسبة لتأشيرة الزواج، إجراءاتها تتم في بلدكم الأم. بالنسبة لتأشيرة الخطوبة، إجراءاتها تتم بالولايات المتحدة، أي إتمام إجراءات الزواج تتم بأمريكا. هناك فرق في الإجراءات، الوثائق، رسوم التأشيرة إلى غير ذلك. وإذا أردت أن تستفيدي أكثر وأكثر لكي تعرفي الفرق ما بين تأشيرة CR1 وتأشيرة AR1 وتأشيرة خطوبة K1 بالولايات المتحدة، ممكن العودة إلى برامج عبر القناة وسوف تجدي المعلومة من الألف إلى الياء لكي تستفيدي أكثر وأكثر. أكيد هناك فرق. الأخت مروة، ممكن أن توضحي لي هل لديك علاقة مع أمريكي لأجل الزواج أو الخطوبة؟ إن كان ذلك ممكن أن تقومي بوضع سؤالك عبر القناة وسوف أجيبك. في حالة مثلا لديك علاقة مع عربي مثلا ابن بلدك، أكيد ممكن أن تضعي سؤالك عبر القناة، وممكن أننا سوف نجيبك ونوضح لك الإجراءات التي ممكن أن تشتغلي عليها، ولك واسع النظر. أنا سوف أعطيك التأشيرة التي ممكن أن تناسبك لكي تتمي إجراءاتك بخير وسلام، ولك واسع النظر في الاختيار، متمنيا
لك التوفيق ومرحبا بك. وأكتفي بهذا القدر من الأسئلة متمنيا للجميع التوفيق، وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم إلى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي ينتشر الفيديو على نطاق واسع ولكي تعم المعلومة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعليق، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعليق محترمة بالقناة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.